انا خلاص تعبت، زهقت. كل يوم بقول له نفس الكلام، شيل هدومك قبل ما تيجي تتصل عشان اظبط نفسي، شوف انت وراك ايه اعمله بطريقة منظمة. تعبت من كتر ان انا بقول نفس الكلام بقالي سنة واتنين وخمسة ومفيش فايدة. اي ملاحظة بقولها له زي ما يكون كده قصد انه يعند معايا ويضايقني ويعملها. للأسف ده كلام كتير من الزوجات اللي بيجولي في الجلسات وبيشتكوا من أزواجهم إنهم خلاص مش قادرين، مش عارفين يتعاملوا مع أزواجهم. بهدوء كده وتعالوا نسمع بعض من غير ما تزعلوا مني. في فرق كبير بين الزوج والابن. الابن بتديله ممكن ملاحظاتك وبرضه بشروط معينة، بتقولوله الصح والغلط، بتعرفيه. الزوج لأ، الزوج مش ند ليكي ان انتي زيك زيه. لا ما تتخطوش قوي كده، انا ما اقصدش خالص ارجعكم 100 سنه ورا واقول ايه ده الزوج ليه مكانه معينه فوق والزوجه لا، ولكن اللي اقصده ان مفيش نديه بالمعنى المشهور بين الرجل والمراه، لان سيكولوجيه المراه غير سيكولوجيه الرجل، طبيعه المراه غير طبيعه الرجل. اللي تقبله المرأة أو تفهمه بطريقة معينة تريحها، الراجل مش هي نفس الطريقة اللي تريحه. نفض الاشتباك ده ازاي؟ ان احنا نفهم ان المساواة مش معناها ندية، المساواة معناها ان انا ليا حقوق زي ما زوجي ليه حقوق، ان انا عليا واجبات زي ما الزوج عليه واجبات. لكن الواجبات دي تتعمل ازاي والحقوق دي تتاخد ازاي، هي دي اللي محتاجين نتكلم فيها شوية. أول حاجة يا شطورة منك ليها، إن الزوج أبدا ما بيحبش فكرة العند وفكرة النقد على طول أو توجيه الأوامر. يعني ما ينفعش تقولوا له اعمل اعمل اعمل، ما ينفعش تقولوا له ليه عملت دي بالطريقه دي، ليه جايب الفاكهه مثلا، حاجه بسيطه خالص اهي، مش الفاكهه اللي احنا بنحبها، انا قايله لك تعمل الحنفيه دي بتنقط بقيلها قد كده، لا انت سبتني اكلم حد يجي يصلحها ولا انت صلحتها. كل ده مخ الراجل بيترجمه حاجة تانية خالص، بيترجمه ان انت مش مقدراه، ان انت مش شايفاه راجل في عينيكي. ايه ده، هي وصلت للدرجة دي؟ وصلت للدرجة دي. هو بيترجمه كده، دماغه متركبة كده، بيترجم الملاحظات اللي انت عمالة تديها له ليل نهار ان انت مش شايفاه يعني مكفيكي ومكفي احتياجاتك. الراجل دايما شايف ان اهم وظيفة ليه واكتر حاجة بيعملها صح جدا ومطلوبة منه جدا هو انه يشتغل. وبما انه هو بيشتغل وبيقبض فلوس يصرف بيها على البيت، فهو كده قايم بدور رهيب. يعني المفروض تشكريه والمفروض تبقي ممتنة ليه. فانت ازاي مش حاسة بده؟ ازاي سايبة العمل العظيم اللي بيعمله دوت وعمالة تكلميه في شوية تفاهات ممكن تتعمل في اي وقت وفي اي زمن ومش معضلة قوي؟ يعني هي دي ترجمته للي انت بتقوليه. ترجمتك انت بقى انه طبيعي الشغل ده حاجة كده يعني اساسية ما فيهاش كلام، لكن بقى اللي انا عايزاه انه يهتم بالطلبات الصغيرة بتاعتي دي، وانه ياخد باله ان البيت محتاج ايه، وانه يسألني الولد عمل الواجب بتاعه ولا لا، وانه يلاحظ ان انا تعبانة طول اليوم. هو مش مترجم ده. طيب نعمل ايه؟ كبسولة صغيرة. لما تيجي تطلبي من زوجك حاجة ما تطلبهاش في صيغة الأمر، ولكن اطلبيها في صيغة ان انت بتكبريه، ان انت معتمدة عليه. يا الموضوع دوت محدش يعرف يعمله غيرك، انا مش هثق في حد خالص غيرك، انت اللي تعرف تعمله. انت بقالك كتير قوي عايز تعمل حاجة البايظة ديت اللي هي في الشقة، انا عارفة انك عايز تعملها ونفسك تعملها، بس الله يكون في عونك. انا عارفة ان الشغل واخد وقتك، بس انا عارفة انك هتبقى مبسوطة انك عملته. الرجالة هترد عليا وتقول لا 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 لا، على فكرة احنا يعني مخنا مش صغير للدرجة دي. لا انت مش مخك صغير ولا حاجة، حاشا لله، ولكن هي طبيعة ترجمة للكلام. فانت مخ حضرتك بيترجم الأوامر والنقد أو الملاحظات إن هو عدم تقدير، وإن هو كده الزوجة مش شايفاك راجل. فأنا بشيل الحرج من عليك وبقول لهم وبفهمهم
وانتوا يا زوجات افهموا ده كويس، عاملوا الراجل باللي يليق معاه. ده مش نفاق وده مش ضحك عليه، ولكن تفهم لسيكولوجيته. زي ما هو قلنا له ازاي يتعامل معاكي وازاي ياخد باله من حاجات صغيره، فلازم اقول لك خدي بالك من ده. بلاش النقد عمال على بطال، وبلاش طول الوقت انت بتدي ملاحظات وكانك المدرسه اللي في الفصل او الام اللي عماله تربي في ابنها. انت زوجه، يعني بتقدري زوجك وبتحبيه، وكل شويه تقولي له قد ايه هو مؤثر معاكي، وقد ايه هو قايم باللي عليه، وقد ايه انت مبسوطه معاه. بتفرق كتير جدا. جربي وقولي لي رأيك، يعني وقولي لي نتيجة التجربة، مش بعد اسبوع ولا 2 ولا 3 ولا 4. لا، الموضوع هياخد وقت شوية، لان احنا مبوظين بقالنا فترة طويلة، فلما نصلح هناخد برضو فترة طويلة. لكن بتبقي بتعملي ده بحب، ما انتش مستنية اهو اديني قلت له انت كويس وكل حاجة وهو برضو ما عملش شيء. لا، ما تبقيش قاعدة مستنية كده على الواحدة. خلي ده اسلوب تعاملك، انت نفسك هترتاحي حتى لو ما اداش هو رد فعل. اسمعي كلامي كده وارجعي لأنوثتك، وخليكي كده تحت جناح الراجل، وانت تاخدي عينيه، مش تاخدي بس الطلبات اللي انت عايزاها. السلام عليكم.